السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناتي وقناتكم كويزين سناء مع وصفه جديده. لا غوسي دوجوردي ان شاء الله غادي تكون هي العصير ديال التفاح والحامض. كيجي ساهل بزاف، لا من ناحيه المقادير ديالو لا من ناحيه الطريقه ديالو، سهل بزاف، كياخذ معنا دقائق وكيوجد. دونك بالنسبه للمقادير ما صعابينش بزاف. غادي ناخذ ليمونه وحده، غادي ناخذ شويه ديال النعناع، وغادي ناخذ 3 ديال التفاحات اللي غادي نكونوا نقيناهم مزيان. وغادي ناخذ نص حامضه، نقدروا نخليوها بقشورها، ونقدروا نزولوا غير شي وحدين قشور وشي وحدين نخليهم، لان حتى القشور ديالها كيلعب واحد الدور بنين في هذا العصير. الوغ هنايا غادي ناخذ لا ماشين، وغادي ندير فيها جميع لي زانغريديون اللي سبق لي وذكرتهم بهذه الطريقه اللي كتشوفوا في الفيديو. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر. ما تنساوش بارطاجيو معايا لا فيديو ديالكم مع لي زامي ديالكم ولا فامي، وتخليو لي لايك ولي كومونتير، وشكرا لكم بزاف. في هذا الاثناء غادي نزيد 2 كيسان كبار ديال الماء، وغادي نزيد 3 المعالق كبار ديال سنيده. نقدروا نكتفيو وما نديروش السكر، لانه السكر صراحه ماشي ضروري نزيدوه في هذه الوصفه. نقدروا نديروا الزنجبيل، سي الا كنا دايرين الريجيم نديروا الزنجبيل، راه كيجي حسن، والوصفه راها صحيه بزاف. هذا العصير صراحه جربوه ما غتندموش عليه ان شاء الله. بعد ما طحنت الميلونج ديالي كامل بهاد الطريقه، دابا غادي نصفيوه وغادي نقدموه في الكيسان ديالنا. صفيوه مزيان وقدموه في الكيسان. فوالا كيفاش كيجي. بالنسبه للتزيين نقدروا نزينوه بطريفات ديال الحامض ولا النعناع وحتى التفاح، راه كيجي غزال بزاف. انا صراحه ما زينتوش، اكتفيت به غير هكا. نتمنى ان شاء الله الوصفه ديالي تنال الاعجاب ديالكم، وتبارطاجيوها مع لي زامي ديالكم ولا فامي بيان سور، وديروا لي لي كومونتير ولي جيم. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم.